أو كري بينا داكري الفجر أكاديمينا منفرد وانداز ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا مرحبا بك. أهلا وسهلا. كيف حالك؟ بخير وعافية. وكيف حالك أنت؟ الحمد لله. اسمي مدثر أحمد. وما اسمك يا أخي؟ اسمي فهد محمد. كم سنة عمرك؟ عمري 9 سنة. هل أنت طالب؟ نعم أنا طالب. وأنت؟ أنا كذلك طالب. في أي مدرسة تدرس؟ في الفجر الأكاديمي باكستان. من المدير هذه المدرسة؟ المفتي القاري سيف الله الشهواني دامت بركاته. ايش تدرس؟ أدرس القرآن الكريم. من أستاذك؟ أستاذي القاري مداد الله حفظه الله. هل تستطيع أن تتلو القرآن أمامنا؟ نعم الحمد لله. ابدأ أتلو بعون الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين؟ أليس الله بأحكم الحاكمين؟ ما شاء الله، بارك الله في علمك وعملك. وإياك.